السلام عليكم، مرحبا بكم زبايننا الكرام في محلات حسين بوشوارب عين مليله، رمز الاناقة والشياكه. اليوم جيناكم بموديلات في القمه ما شاء الله. بسم الله، عندنا الموديل هذا فيه من 40 46، 3 couleurs، كاين bleu، noir، bordeaux. عندنا الموديل الثاني فيه 3 couleurs من 40 46. فيه noir، فيه ال bleu، فيه البوردو. موديل في القمه. عندنا الموديل الثالث ما شاء الله فيه من 38 44، من 38 حتى 44. فيه ال vert، فيه noir، فيه البوردو، من 38 حتى 44. محلات حسين بوشوارب في عين مليله، تواصلوا معنا في الفايبر ولا في الواتساب بال numéro اللي نخليه في statut. تحبوا تشوفوا les modèles خلاف، كاين انستغرام، في التيك توك حسين بوشوارب، ولا في page فيسبوك vêtements حسين بوشوارب. سلام.